هم تجي على بالك هاي الفكرة؟ مرات تصفن وتقول رب العالمين يجوز خالق هواي كواكب مثل كوكب الأرض، وهاي الكواكب هي نفس كوكبنا بس عليهن غير ناس، بس هم وإحنا ما حد يقدر يشوف الثاني لأن عالمهم مفصول عن عالمنا، ونفس حالتنا بالضبط، عندهم شمس وقمر والله دازلهم انبياء. مرات تجي على بالي هيجي افكار غريبة. زين هم تفكر وتقول قبل لا ينخلق البشر او قبل لا ينخلق النبي ادم وينزل على الارض، تفكر تقول انه اكو كائنات او مخلوقات عاشت على الكرة الارضية قبلنا؟ الجواب نعم، قبل لا يجي الانسان للارض كانت هنا اكو كومة مخلوقات قبلنا، رب العالمين خالق اشكال والوان. اليوم راح احكي لكم عن كائنات ومخلوقات الله خالقها وشخصيات مهمة عاشت على الكرة الارضية وقليل سامعين عنها. بالبداية راح احكي لكم عن يأجوج ومأجوج لان اكثريتكم طلب مني هذا الشيء. منو هم؟